يسخن الحال نولي مدمنه على les salades، وخاصة تاع المقارون. نحب نديرها healthy بمايونيز صحيه، هكا باش ناكل منها قد ما نحب بدون تانيب ضمير. هاد la salade تليق بزاف مع هذا الجو السخون. فيما يغلي نحط الملح وورقة رندو ونجيب les pâtes تاع القمح الكامل، واختياري دائما يطيح على سوسيمي. خيرت شكل اللوالب، هذو غنيين بالالياف ويطيبوا غير في 9 دقائق. حطيتهم يطيبوا في الماء، ومن فوق حطيت الجلبانه باش تفور. la mayonnaise الصحية تاعي فيها بيضة مغليه مع زوج مغارف كبار fromage régime، فص ثوم، ربع كاس زيت زيتون مع ملح فلفل اسود. نطلعهم، نزيد لهم عصير الليمون مع مغرف كبيرة خل، نكمل نحرك، وفي الاخير نخففها بالحليب على حساب القوام اللي تحبوه. وبعد 9 دقائق les pâtes تاعي كانوا طابوا، والجلبانه ثاني. فرغتهم في bol واسع، زدت الفلفل الحلو مع الطماطم، زدت ثاني الخيار مع الزيتون، الزروديه، الجلبانه، وزدت البيض المغلي مع الطون، وفرغت هذيك la mayonnaise الصحية اللي خرجت لي كمية كبيرة غير بربع كاس زيت زيتون، واللي بقى لي زدت له شوية خل مع نقطة زيت زيتون، وفرغتها على la salade نتاعي باش نتحصل على فينيغرات خفيفه، وحركت مليح. وهكا my healthy pasta salad نتاعي راهي واجده. لازم تجربوها، تخرج كمية كبيره. وهذا ما كان.